أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Respected teacher and dear student, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Maryam. I am from class 5. Start the beautiful morning for education. Now, I would like to invite Sir Saifullah sir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.